international suscité parce que مؤنثة شتو هذه لا قلنا مؤنثة كيما هنا قلت لكم مؤنثة et des futurs des شتو هذه الجمع des قعدت لي ambition alors هنا ندير ambition يعني des futures ambitions qu'il peut entretenir يعني الطموحات المستقبلية. نعاود نقرا الباراغراف تاعي. Le soulèvement armé de novembre 1954 représente pour l'Algérie d'aujourd'hui un symbole d'espérance. Le peuple algérien peut être fier des sacrifices consentis durant la guerre, de la reconnaissance internationale suscitée et des futures ambitions qu'il peut entretenir. كيفاش نريبوندي على هذا السؤال؟ هاي ليكيب regardez bien كيفاش جبنا ليكيب الخدمه. جو كتبت نيميرو 7 وهنا كتبت 1 2 3 4 5 6 الفراغ الاول الفراغ الثاني التروازيام كاتريام سانكيام سيزيام. املاء الفقره يعني املاء لو باساج عمر لو باساج. الاولانيه سوليفمون ارمي دوزيام اسبيرونس تروازيام ساكريفيس كاتريام ريكونيسونس سانكيام سوسيتي سيزيام امبيسيون. D'accord, les ambitions, ونحبس. La question numéro 8. قال لك la révolution a été un سؤال مفتوح قلنا نوع السؤال. La révolution a été un exemple de lutte pour les peuples opprimés. Relevé du troisième paragraphe le passage qui le montre. جبدني من الفقرة الثالثة le passage يعني العبارة ولا الجملة اللي تبين هادشي. واش تبين؟ بلي la révolution الثورة كانت مثال la lutte pour les peuples opprimés. كانت مثال الشعوب المحقورة والمقهورة. أنا واش هي لاستوس سي كنحوس لي موكلي هذا في تروازيام باراغراف ونحطها. أنا دوكا كنروح تروازيام باراغراف تاعي ونشوف. ألو قلنا 1 2 هاو 3 هاي ديراكتومون نلقى هنا دي بوبل اوبريمي غير هنا الدور. بعد هنا بوبولاسيون اوبريمي شتوها هاي لي بوبولاسيون اوبريمي اوبريمي population opprimé population. Alors opprimé يعني هاي opprimé وراهي alors هاي opprimé les peuples كشغل قلنا c'est le nom de la même famille que population les populations opprimées ou bien les peuples opprimés. ونبدا ندير دونك نبداها منا انا من نبدا الاخر تاعي نبداها منا هاي. Le vaillant peuple a livré un modèle de résistance qui balisera la voie de la libération aux populations opprimées. Aux populations opprimées, هذه العبارة اللي نجبدها تاع السؤال المفتوح تاع السؤال نيميرو 8. نكتبها ديراكتومون. Le peuple a livré un modèle de résistance qui balisera وندير لي غيومي باسكو ماشي انا اللي هضرتها سي الكاتب اللي هضرها ماشي انا سي الكاتب اللي هضرها. دونك ندير لي غيومي تاوعي. واني كملت جبت العباره من الفقره اللي قال لي عليها هو في السؤال. La question numéro 10 قالك proposer un titre au texte. اعطي عنوان مناسب للنص توجور هذا هو العنوان. غلواغ على جيري غلواغ على لا ريفوليسيون كيما تحبوا لي. كل واحد له عنوان اللي حب يديرو ولا خادم عليه ولا لو داخل عليه لازم يكون في سياق الموضوع ما يكونش اوت ما يكونش خارج الموضوع. باغ حنا درنا هنايا نيميرو 9 غلواغ على الجيري ولا غلواغ على ريفوليسيون عنوان مناسب للنص. داكور دونك هذا هو الحل تاع باك 2015 حلينا في ميم با نص ساعه عرفنا لي زاستوس. قلت لكم الفرنسي سي 3 خطوات كتجي حد حل. الخطوه الاولى سي كانك تاع تدور على المصدر باسكو منها تجبد المعلومات. الدوزيام عندك وشنو الدوزيام انك نيميرو 2 انك واش دير تشوف نوع السؤال تاعك. التروازيام سي تبدا تحل على ورقه تاع باك وتخدم الاز عندك 2 سوايع ونص عندك 3 سوايع ونص تقدر تخدم فيهم بالبيان. ربي يوفقكم خواتي. تلقاوني sur ma page Instagram Prof Houda sur la chaîne YouTube Prof Houda. l'équipe دعمونا بلي جيم دعمونا بلي كومونتير دعمونا بلو بارطاج باش هكا كاع الغاشي يستفاد ما قعدش قد اللي فات. ربي يوفقكم وان شاء الله كاع تجيبوه. السلام عليكم.